المري يقول ما هو غريب الطيب من منبع الطيب، وشلون نستغرب من الغيم الامطار. اهلا وسهلا بالقبيله اللي تسوى عيوني الثنتين، اهلا باللابه اللي احبها من بد كل القبايل. مرحبا بمطير حمران النواظر، مرحبا بمطير الثلاث المعجزات. والله وسبعة انعام، والله ما عرفت المطير الا عرفت الخير. تستاهل تعنارك ابو ضيع. ما عليكم زود، اما انت يا رفيقي يا غازي والله ما شفت منك الا العلوم الغالية. اهلا وسهلا بالرجال التقي النقي اللي خاف الله في شربة المويه. اهلا بالرجال اللي قلبه وما في داخل صدره انظف من ثوبه. جمل الله حالك يا رفيقي وحياك الله تحية المطر. انا ماني براد عطائك لاني فتحت لي باب ما ينصك وانت اسمع عيوني الثنتين، ولا براد عطاك. اما الفلوس انا قد طلقت عليها طلاق بالثلاث. الفلوس انا قد طلقت عليها طلاق بالثلاث ما تطق جيبي. اسمع يا غازي، اسمع الريجين اللي اخذت منهم الفلوس انا مسوي فيهم جمايل ومساعدهم في الشهرة، اما انت شاهرك علمك الطيب ومشتهر قبل انا لا اعرفك. قسما بالله الفلوس ما يطب جيب ريال منها، علي الطلاق ما يطب جيب ريال منها. مرحبا ومسهلا، ومرحبا بمطير حمران النواظر، مرحبا بزيد العضاله بن سلمي، ومرحبا بفواز العزيزي، ومرحبا بغزاي بن سحاب، ومرحبا بالجميع. والله الذي لا اله الا هو اني ما ودي انك تردني بشيء، والله العظيم، وهذا اللي بخاطري واكثر قسما بالله. لكن ان كان بيني وبينك رفقه ابيك تقبلها، هذه الاولى. تكفى فلوس، تكفى علي الطلاق بالثلاث ما اخذها. طيب صلوا على النبي، صلوا على النبي. طيب صلوا على النبي، صلوا على النبي. انا يا ابو بيع مع ورا لك لا ترده يا ابو، لا تردونه. صلوا على النبي يا ابو. قسما بالله ما يقص جيبي ولا ما لها دخل، ما لها علاقة. قسما بالله ما خلاص خلنا يا مرحبا يا مرحبا. يا مرحبا مرحبا مليون، حياكم الله. ما شاء الله تبارك الله. عندنا جينا نبارك لك الله يحييك يا الغالي، ابرك الساعات. من 2019 ما شفتك. اي علمي بك بشقة بدك. اي والله قبل والله ما ادري عزلوا. يا هلا وسهلا. الله يبارك فيك، الله يوفقنا، الله يطول عمرك. تسلم يا حبيبي، الله يطول عمرك. اعطيك معلومة يا حمدي، الوالدة رحمه الله عليها كانت تتابعك وتتابع والدتك في السناب، والله انها تستمتع على سناباتك يا كريم. ويتغمدها بواسع رحمه. الله يوفق ذا الوجه يا حبيبي، طول عمرك. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله.